واش الجراد، مرحبا بكم كاملين في فيديو جديد. كيف ما كتعرفوا اليوم واحد الفيديو اللي ماشي بحال الفيديوهات الاخرين. اليوم غادي نحاولوا نهضروا على اللاعب محسن ميتولي اللي غيلعب ضد فريق رجاء العالمي. عقلتوا على ميتولي نهار قال عمرني لعبت ضد الرجاء؟ ما لعبت حتى فرقه من غير الرجاء. ايه عقلتوا على ميتولي نهار قال ما لعبت حتى شي فرقه اخرى في المغرب من غير الرجاء؟ ما لعبت حتى فرقه من واش عقلتوا على هادشي ولا ما عقلتوش؟ وي ميتولي لعب ضدنا مع طنجه، ولعب ضدنا دابا غادي يلعب ضدنا مع حسنية اكادير. باش تعرفوا باللي فلوس كتبدل كلشي. ما نساوش حنا داكشي اللي دار مع الرجاء، carrière ديالو مع الرجاء، شي حوايج اخرين. mais ما مشينا على قبل الهضرة ديالو انه قال عمرني وعمرني وعمرني وعمرني، ولكن ولا عمرو، فهمتي؟ ولا عمرو، ولا عمرو ورده، كان كيقول عمرني ولا عمرو. المهم ما علينا. المش كان مش مع الرجاء، ودابا ولا مشيش. تخيل معايا حسنية اكادير عندها نقطة، كيعاني معاهم، ما كاينش في الفورمة، جراو عليه من طنجة حيت كيدير المشاكل. هو ميتولي ما يخليش لك ال vestiaire هاني، فهمتي؟ المش ما يخليش لك ال vestiaire هاني. راك سمعتو اش قال لي انا في الرجاء، كنقول ليه اللاعب ما يجينيش في صندالة الميكا، خاص يكون اوتيل واعر، هادي من هنا هادي من لهيه، ديما المصاريف غاليين. غادا تزيد العقد ديالو والمنحة السنوية، يعني joueur professionnel. كون بقى في ال qualité اللي كنعرفو راه نقولو، غير l'âge داك وصلتي لواحد l'âge اللي كبير بزاف، خص بنادم يهبط شوية. حنا ما كرهناكش تساليها في الرجاء، ولكن للأسف كان لك رأي آخر. ولكن دابا ال signature في حسنية أكادير ماشي ديالك. أما في طنجة جبتي الفورمة وتقاتلتو وبقيتو، ولكن الخروج ديالك في طنجة أنك درتي معاهم مشاكل، وهادشي راه ماشي غريب، حيت هادشي كان واقع حتى في الرجاء، ودابا في حسنية أكادير راه ما niveau ديالك راه ماشي هو هذاك. إذا عندك مقابلة نهار الحد ضد الفرقة ديالك الأم، الفرقة اللي كبراتك، الفرقة اللي عطاتك carrière، الفرقة اللي عطاتك سمية، غتلعب ضدها نهار الحد. إذا نهار الحد غنتسناوك شنو غدير، واش غادا تشوش علينا، واش باس تعطي وجهك. كاع الماتشات راقبناك ما كنتيش فيهم، عندك ماتش واحد هو دا نهار الحد عاوتاني باش تبغي تبين لينا زعما شوفوني انا كيدير، ولكن راه نتوما ما بغيتونيش، وها طنجة شوفوني جا انايا والراجا شوفوني. افكار سلبية. نتمناو مقابلة تكون زوينة. عندك محسن ميتولي ماركي علينا، دير لنا بحال الشيخ هذا ديال الهبطية اللي هابطة، هذاك دينا في هكاك. خلي واحد شوية الدورة، باقي كنتفكروك في الريمونتادا ديال 4-4، وباقي كنتفكروك في الديربيات. شفتو اللقطة؟ باقيين عاقلين، باقيين عاقلين بزاف الذكريات مع الرجاء، وعارفينك رجاوي، ولكن هذاك تغلط، تخسر داك الشوية اللي شوية الحوايج الزوينين اللي باقيين عندنا في دماغنا تخسرهم. واخا غتلعب ضدنا ولعبتي ضدنا وبزاف الحوايج ماشي مشكل، ولكن حنا غاديين على الهضرة ديالك. غتقول لي واش بغيتي ما يلعبش، واش بغيتي هادي، غنقول لك راه لعب ضدنا الصالحي، لعب ضدنا يا جورج، هو لعب ضدنا ماشي لعب ضدنا، لعب ضدنا حدراف، لعبوا ضدنا بزاف، كانوا في الرجاء ولعبوا ضدنا. ماشي مع ضد ما تلعبش ضدنا، ولكن ولا ميتولي من اسطورة من اساطير ديال الرجاء. يعني هو كان كيقول انني عمري لعبت ضد الرجاء وما لعبت حتى شي فرقه اخرى من غير الرجاء في المغرب، ولكن تبدل هذا الوقت. يعني كون كان في باقي صغير نقولوا عقله، ولكن راه كبر دابا واختار ودوز بزاف، هادشي اللي كاين. نتمناو حظ موفق الرجاء العالمي، ما نتمناوش حظ موفق للمتولي، نتمناو انه ما يكونش في ال forme، ما تكونش حسنية اكادير كاملة في ال forme، تكون مقابله زوينة ونتفرجوا في كره، وراه حاجة باينة هادي ان متولي غادي تلقاه يعطي passe كيدور وجهه، يعطي passe عاوتاني يدور وجهه، بدا تشوف عاوتاني دوك الباسات يبدا يعلم. حيت الراجا راه تفرجوا فيا، هذا هو ال plan. باقي لينا دابا داز هبطية دابا متولي، باقي لينا مذكور مع بركان. واه تخيل معايا مذكور جا فاش غيلعب ضدنا مع بركان، style خور وهيت خور. المهم هادشي اللي كان على محسن متولي، اسطورة من اساطير الرجاء، ما نساوش هادشي. حنا اليوم درنا فيديو غير باش نقولوا باللي متولي قال عمرني لعب ضد الرجاء، دابا غيلعب مع الرجاء، غيلعب ضد الرجاء وماشي مع فرقه اخرى، اما جوج فروق في المغرب. وهادشي اللي كاين. خلي الراي ديالك على المقابلة ديال نهار الحد. نتمناو 3 نقاط. حسنية اكادير خسروا مع فتح الرباطي بجوج، نهار الحد غادي يوليو بحال ريال مدريد. غتشوف شي لاعب اللي عمرك شي عندهم نقطة غادي يطيحوا، غادي تشوف شي حوايج اللي عمرك شتيهم مقتولين، غتشوف شي حوايج وداك المدن غيبدا يصيفط لك تا هو، داك المدن غيبدا يأذن عليها من بعيد. مازال تشوف، مازال تشوف شي حوايج اخرين. المهم هادشي اللي كاين. ديما راجع، خلي الراي ديالك في commentaire. نتمنى نهار الحد تكون 3 نقاط باش نمشيو للصداره، حيت كاين ماتش ديال les FAR وديال بركان، اي نتيجة فيهم صالح الراجا. هادشي اللي كاين. راه.